دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاب مساءكم بذكر الله عز وجل. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا مشاهدينا الكرام، حضورنا المميز. رحبوا معي في ضيفي خيمة أبها السياحية الدعوية التاسعة لهذا العام في هذه الأمسية، وفي أمسية آفاق شعرية مع الشاعرين المميزين. شاعرنا الأول محمد بن نغموش القحطاني، مرحبا ألف. الله يحييك، يا مرحبا مساء. شاعرنا المميز الآخر فهد بن سعد الشهراني، مرحبا ألف، الله يحييك، تستاهلون. مشاهدينا وضيوفنا الكرام، في هذه الأمسية الماتعة الجميلة مع الشاعرين المميزين، آفاق شعرية، آفاق عامة ومفتوحة وليست محاور رسمية. الوضع حبي وجميل بكم وتزدان القصائد الأمسية بكم. بداية ودنا نبدأ معك بحكم كبر السن، ولما مسألة السن هذه محك عند الكثير. تفضل أبو عبد الرحمن، الله يحييك. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. مساكم الله بالخير. والله أنا مبسوط الليلة لعدة أمور. أولا حضوركم المميز، والأمر الآخر حضور أخي الشاعر الكبير فهد الشهراني، والملتقى الرائع بأهله والمنظمين، وأشياء جميلة أنا أشعر بها ويمكن ما أقدر أتحدث عنها. أنا أتمنى فهد يبدأ ويعطينا صوت جميل نطرب، ثم نبدأ في الشيء الثقافي. وإني أبغى هذا علشان والناس يبغون الصوت. عطنا أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عفوا باليمين. أول شيء أنا سعيد والله بتواجدي في هذا الملتقى الدعوي. عسى الله يكتب أجرنا وأجركم. الإنسان يحتاج مثل هذه الملتقيات الدعوية لعدة أمور، يلتقي بالرجال اللي مثلكم وشرواكم، ويكسب أيضا الأجر، ويكسب إن شاء الله العلم الطيب، وعسى الله يوفقنا وإياكم. أبو عبد الرحمن يحري بالطيب دايم ويقدمنا في العلوم كلها، وهذا من طيب راسه، لكن ما راح أتجاوزه، فهو كبيرنا الذي علمنا الشعر، ما نقدر. زين خليتها على الشعر. ما يقول معنا في بطن الشاعر، عاد هذه الغاز بينكم. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. يقول: ما جيتكم طرقي ولا مسير ولا عابر سبيل. ما جيتكم طرقي ولا مسير ولا عابر سبيل، لا والله إلا عانين والنفس تلحق ودها. النفس لا تاقت على المعروف والفعل الجزيل، فالله يلد اللي من فعول الجزال يلدها. مدح الخلائق ما يفيد إن كان ما عندك دليل. بعض الجدود كبار وأفعال الحفيد تهدها. ما نبك الآدم على التاريخ من جيل للجيل، يا صاحبي خليك وثير والحمية هدها. لا تفزع إلا إن كان شفت القدح في راس الفتيل، ولا تقبل بجنبيتك إلا وتعرف حدها، وجنبيتك لأخرجتها من غمدها. خلك وثيل، إما توازنها على المضراب ولا ارتدها. وإن شفت خصمك هارب من هيبتك خلك نبيل، سامح وجنبيتك في غمد السلامة ردها. كثير جامل واكره اللي يحترف قارن وقيل، ما أحب رجال يداريها ويلطم خدها. يا ما عرفت من العرب أجناس في هذا القبيل، من كثرها وأعدادها ما ظني أحصي عدها. ناس فقيرة بس عندي كأنها بارق سهيل، وناس غنية ميرنا من كبرها ما عدها. لو كل شيء فلوس ما لومنا البخيل إنه بخيل. اللحية اللي ما تذب العلم الأول كدها، وأنا بالنغموش ارتكي للحمل لو إنه ثقيل ما هم هايط. اللحية اللي ما تذب العلم الأول كدها، وأنا بالنغموش ارتكي للحمل لو إنه ثقيل ما هم هايط. بس لا جاتك أمانة أدها. شاعر ولي كلمة وفي الطالات لي باع طويل، مشهور بين الناس وأفرق جزرها عن مدها. والشهرة اللي ما تقديني على كسب الجميل، لا عادها شهرة ولا أبوها ولا أبو جدها. السلام عليكم. صح لسانك، طيب الله وجهك، الله يعطيك الصحة والعافية. تفضل يا ابو سعد، خذ راحتك في القصيده. الله يسر امركم. في قصيده بنبدا فيها، وهي قصيده مطلوبه عن الرف اللي يحمل المصحف.
جميل. وأنا أعتقد قد قلتها قبل كذا، لكن أذكر اللي ما يعرفها. هي أنا ولا الرجال؟ أنا مثل ما أنا وزن ثقيل، ما أقدر لا أتحرك ولا خلاص انتهى موضوعي. كنت مسافر ووقفت أصلي في مسجد، فوجدت الرف اللي يحمل المصحف عليه غبار وكذا، وكأنه له فترة ما أحد يعني أهتم فكتبت قصيدة أخاطب فيها الرف اللي يحمل المصحف، فأقول له: هذاك الفخر يا الرف العزيز اللي يشع ضياه، وسط دار مليئة بالسكينة والطمأنينة، لو تحس الرفوف اللي معاك بثقله معناه، قصم ظهر الخشب من هيبته وانكسرت يدينه، سمع في كل فرض من الإمام اللي عجز يقراه، وهو يحمل ما بين جنوبها الأمجاد وسنينه، كأني بك تقول إن الله المعطي عطاني إياه، وشرفني بحمله واصطفاني من محبينه، عزيز وكل رف ما حمل فخرك يجر الآه، تمنى الفاتحة تضوي سما وحشته وتعينه، حملت المعجزة واقوى كلامي كم ما الأفواه، فلا بعده فصاحة والشعر ما تفدواوينه. ألا يا الرف يا قربك ولا يا بعدنا بعداه، بعضنا مر حول ولدمعت من فخرنا عينه، كتاب الله. ألا يا الرف يا قربك ولا يا بعدنا بعداه، بعضنا مر حول ولدمعت من فخرنا عينه، كتاب الله. وش باقي بنذكر بعد ذكر الله؟ تموت المكتبات بزيفها داخل عناوينه، ملاذ المستجير اللي شكى من همه بلواه، حفظنا الله بايات الكتاب اللي حفظ دينه، قبل يمشي على هذه البسيطة آدم وحواه، وقبل تفاحته تنحيه من جنته والدينه، إلى آخر رسول أدى الأمانة بلغ اللي جاه، إلى يوم القيامة من علاماته إلى حينه نشوف أحداثهم بين السطور، ومختصر فحواه، خلقنا للعبادة وانبعثنا الله مرضينا. ألا يا الرف وإن شفت اليمين اللي يقبلت تبغاه، فبشرها بجنات الخلود وفي بساتينه، ترى به فرق بين اللي نسى واللي نسى ينساه، نشوف الفرق في قلوب العباد وفي موازينه، ولا تزعل إذا قصرت يمين بلمسه وذكراه، يجي يوم وتطول لها اليسار وتقصر يمينه، فلا ينفعك جاهك يا ابن آدم، وش تبي بالجاه؟ وقارون بكنوزه ما نفع جاهه بلدينه. تشوف الرف جامد لكن إحساسي يحس حكاه، وندري الرفوف الباقية باللي تحسينه، فقولي يا الرفوف إن جيت أمام الله يوم ألقاه، بأني قلت عزي بالكتاب اللي تضمينه، بأني قلت عزي بالكتاب اللي تضمينه. الله صح لسان طيب الله وجهك، والله يجعل القرآن ربيع قلوبنا، شاهد لنا لا شاهد علينا. سؤال يندرج في أذهان الكثير: هل الشاعر يأثر في الرأي العام؟ قصيدته لها وقعها وأثرها في تعديل الرأي العام أو المجتمعي بشكل عام؟ والله سؤالك إجابتها معه حقيقة، يعني على مستوى التاريخ حتى الجاهلي، حتى التاريخ غير العربي، الشاعر سلاحه فيما أعطاه الله في هذه الموهبة في شتى المجالات. كان هو يعتبر هو الإعلام، كان إذا أسلم الشاعر في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، طبعا الإسلام للجميع، لكن الشاعر لأنه يحمل لواء الإعلام في آنذاك قبل وزارات الإعلام وقبل، فيفرحون به علشان يوصل الرسالة هذه زي ما قال أبو سعد. فالشعر ما يحتاج، ولو تسأل أي واحد هنا بيفهم من هذه الأمور جميل جدا. تصل إلى القلب من الشاعر. نتمنى نحن قد المسؤولية هذه، نتمنى الله يصطفينا لهذه المسألة. الله فيكم الخير والبركة، وشعركم لها أثره ولا نزكيكم على الله. قصيدة محببة إلى قلبك تتمنى أنها دائما تطرح وتقال أو حتى تحفظ؟
والله إن بالنسبة لي أقول كثير من قصائدي دائم أي واحد بيسأل السؤال هذا بيقول كل قصائدي ما شاء الله معروف. تبارك الرحمن. واحد بيقول في اللي اشتهرت في حبيبتي سمرة مزبوط، لكن من كثر ما أعيدها في الأمسيات بالعكس لها أثرها ووقع. تبونها هي؟ إيه نعم. صل على النبي اللهم صل عليه. عسى الذاكرة تسعفني بس. يقول لو نفرض أن الشمس محجوب نورها وكل الكواكب قايمات بدورها، وش هو النهار بدون شمس تنوره إلا ظلام الليل يبدأ ظهورها، كواكب حتى القمر في فخامته لو ما انعكاس النور ما بان نورها. وقصيدتي شمس من أفكاري أشرقت يشع نور المعرفة من سطورها، تليق بالسامع وترقى المنصبي وفي لحيتي ضمانها من كسورها، واللي يشوف ما هو بقد وقفته يترك عباد الله تثبت حضورها. اللي يشوف ما هو بقد وقفته يترك عباد الله تثبت حضورها، لا فرخ جنية ولا أمهم مسندي والله كافيني بلاها وشرورها، هاروت فماروت في بابل انصفوا كل البشر تستنصح إلا كفورها، نقشتها في صلب ذهني من الغزل نقش المدائن في جلامة صخورها، وانا مطوع إذا عشق يوفي ولو دنيا تبدي دبورها. ترى مطوع يا عرب لا عشق يوفي ولو دنيا تبدي دبورها، ولا الخضراء أدمن في عواطفي رغبة ولو رشت علي بعطورها. حبيبتي سمراء ملكني سمارها متواضعة في ثقلها وفي غرورها، في خدها خالم بياضة كما اللبن واسود من زود البشر في فجورها. أزورها مقصود مكان وتصدية، ما أزورها إلا لأن قصدي أزورها. كم مرة من محبس الجن جيتها وكم دورة من حولها قمت أدورها، ويا كم سجدت بجبهتي عند بابها يلا ترزقني جنانك وحورها. حبيبتي أهلي ولابتي اللابه اللي وافيات شبورها، والهيكل المزعوم للي تزعمت نشر الخرافة ثم تبني جسورها. قالت عزير بن الله الواحد الأحد يا ويلها من مقترفها وزورها. والله أعلم حيث يجعل رسالته فاختار من بين البرية حصورها. الفتنة إذا جات حمرا مدوية لا تنظر الفتنة وناظر بذورها، تلقى الخبيثة بادرة بدرة لها وتشاركك حزنك وتخفي سرورها. والشجرة النجسة إذا عجبك ظلها الله يلعنها ويقلع جذورها. بولسن برا للحق وعمى بصايرة ومتى ويوحنا توفي قصورها. والأم مسكينة وعذرة وطاهرة ولا نشكك في نقاها وطهورها، لا هي توفت واستراحت من العناء ولا هي لقت شخصا يدبر أمورها. والكافرة تنصر بعدل يسودها والمسلمة تهزم من أسباب جورها. عمر يقر العين والمسندة حجر وكسرى وقيصر ترتعد في قصورها. عدلت فأمنت فنمت يا عمر ختما على الدنيا لآخر عصورها. عمر بشر وإحنا بعد يا بشر مير الفوارق للبشر في صدورها. غرق الضمير الحي في القلزم البري من قبل ما تفنى السلام بعبورها. وإحنا نبي من أهل الطبابة لنا حقا تحيي ضمائر بعضنا من ضمورها. جتنا حقا بالغارية عند ليبيا لأطفالنا اللي جاهزات قبورها. وجوحها معه مسمار في كل منطقة دمر علشانه بلاد ودورها. واللي رفع ضغطي إضعاف انت ناقزت تبي التعشى والعشاء من ظهورها. بذتني الفيران من حول منزلي تخرج على الجبنة وترجع جحورها. عطفا على مبداي يعني حبيبتي روحي لها سور حوالين سورها. وإن كان طفل العصر يقلد أبرها يخسى وتخسى اللي تكود بشورها. تحيا السعودية بلادي ومرجعي وانا العداها شوكة في نحورها. تحيا السعودية بلادي ومرجعي وانا العداها شوكة في نحورها. يحيا الخليج وكل مسلم ويا عربي حتى ولو نضايق من فتورها. عتب محب ولا أنا في صراحتي ما أبغى أحبابي ولا أجرح شعورها. سلامتكم. صح رسالة الله يبيض وجهك ويجمل حالك. يا سلام. أبو سعد دائما يتهمون الشاعر بأن له قرينة، وربما قرينة قوية وربما ليس له قرينة. لكن السؤال اللي خارج إطار هذا الأمر، الشعر يأخذ من وقتك يتملك تفكيرك كثير مما لا شك فيه. الشعر سبحان الله هاجس ولحظة إلهام من الله سبحانه وتعالى، لا فيها لا قرين ولا هذا كله كلام فاضي. جميل جدا. هذا الكلام غير صحيح تماما، لا في الأولين ولا في الآخرين. جميل. وكل ما يقال هي أساطير فقط لا غير. فهذه موهبة من الله يرزق فيها من يشاء. وبالنسبة للوقت وتأخذ وقت والله وتتعب الشخص، وبعض الأحيان ما تخليه ينام ولا تخليه ولا يبغى أحد حوله. لابد أنها يعني لكل شيء ضريبة. لكل شيء ضريبة، وضريبة يعني كتابة القصيدة وقتها ويعني وتفكيرها وإلى آخره.
فيه مقولة قالها له أحد الزملاء، يقول قال له والده يا رب، يقول يا أبوي إن شاء الله أن الله يزينها وتزين. قال ترى لي فيها عطوف ويمين ويسار، ترى الدنيا زينة ولك بيت جميل لا تامن الوقت والدنيا إذا زانت. نعم. إذا أسعفتك الذاكرة تعطينا إياه، وهو جميل في هذا طيب اسمح لي لأني والله ماني حافظها، بطلعها وطلبكم على العين والرأس. هذه القصيدة بعد بسم الله عليك. هذه القصيدة كتبتها بعد وفاة أخوي والوالد في خلال شهرين توفوا، غفر الله لهم. فيعني كان فيه، فقلت لا تامن الوقت والدنيا ليا زانت، لو كان تعطيك ما تكنز برضيها، على قدر زينها تجرحك لشانت، وتزيدها فوق عطواها وتعطيها، تاخذ من العمر والفرحة ولا لانت، لو جيت تحبيلها وتحب رجليها، في يلي سنينك اسمان ولا بعد خانت، احسب حساب العجاف اللي يفتاليها، يشبه لها خاين الصدقان لا بانت، تضحك لك بسن والسكين بيديها، في مثل ذا اليوم ولا لام ما قانت، جتني لها صوت من دبكة خطويها، أمون في فرحتي وبحزنها مانت، وسدت طريق الدموع اللي يبكيها، العين بوابة الدمعة اللي هانت، وانا بهين الدموع وكيف اسويها، ما عاد لي عين تحضنها لي حانت، يوم اقلعت عيني الثنتين كفيها، زانت بابويا سنين العمر وازدانت، وكنا ثلاثة فدى رجل موطيها، وفي ظل شهرين والاقدار لا هانت، اثنين راحوا عن الدنيا وما فيها، اخوي عوني ولو كل البشر عانت، وجدي على الفزعة اللي غاب راعيها، ويا غبن عيني على اللي دعوته كانت، بلسم الجور الظروف اللي ما نشكيها، يا ويل حالي من الاشواق لا حانت، تولع النار ما نقدر نطفيها. سلامتك. سلمت ولا ندمت، والله يجعلهم في جنات النعيم وينور قبورهم، يجمعنا بهم في دار الكرامة. البعض يتمنى أنه شاعر، والشاعر يتمنى أشياء جميلة، منها أمنية لك يا عسكري عطني البدلة نويت تشتري جنات عدن. هذه تغريدة قلناها في بداية الحزم، كنت أرد على شو اسمه اللي في ايش اسمه اللي في متسابق في قناة بداية، سعود الغربي الظاهر. سعود الغربي هم كثير إيه، بس مميز سعود، كان لابس عسكري وجاب بعض الأبيات ورديت عليه تغريدة لعلها تسمع، أقول له هو لابس عسكري، فأقول لي عسكري عطني البدلة نويت أشتري جنات عدن وغيض المرجفة والعداء، أنا هنا عسكري لو ماني بعسكري، لله ثم الوطن روحي ومالي فداء. سلامتكم. هذه التغريدة اللي تختاره لنا، اللي اختار خلونا نشوف لكم، ودنا بلحن علشان نشوف مجاراتك لأبو سعد. ما نجيب شيله وابو سعد هذا بعض الزعمات. يا الله يا ذا الجود يا المعبود يا الفرد السميع، يا من جعل الإنسان في دنياه عايش في صراع، فرج هموم في ضميري ضيقت صدري الوسيع، ولا تجعل الدنيا مرادي إنما الدنيا متاع. سلام من الأعماق ما هبت نسانيس الربيع، يا من حضر في الأمسية ذا الليل وأحسن الاستماع، مشاركاتي نادرة حتى لو أني مستطيع، لكن قليل مستمر ولا كثير وانقطاع، وفي لحيتي لو ما عجبتكم لاحذف بها في الرجيع، وما انتم على قصايدي فيكم ظما ولا جياع. نعم بيض الله وجهك. نعم. وفي هالشنب لو ما عجبتكم لاحذف بها في الرجيع، وما انتم على قصايدي فيكم ظما ولا جياع، والمدح في ماهيته ما يرضي أذواق الجميع، خصوصا إن صارت مقاصيده إشحاذه وانتفاع، لكن بمخمخ واستمخ مدح من شانه رفيع، فيصل ولد خالد رفيع الجاك الني في الرفاع. نغليك يا فيصل ورب البيت والكون البديع، ومن لا عرف معنى الغلا في الله عده في الرعاع، عسير تفخر بك من أول يوم جيتي لأسويع، كما افتخرنا بخالد الفيصل وهو في ساعة. هبط بها خالد يوم ان الذيب في القفرة جويع، ورفع لها اسما يدحمل جوزع علو وارتفاع، وقاد السفينة والبحر هايج وشطانه نقيع، لين استوت من لجته ثم بعدها شد الشراع، وسلمك الأمر وقال ما يحيي البلد حيل الصريع،
واكملت مشوار ابن عمك يوم عزم بالوداع، ونذرت نذر وقلت جهدك يا ابن عمي ما يضيع، ونشهد ان جهده عقب ما جيت ما جاه الضياع. فيك القيادة والتواضع والأدب شيء فظيع، الله جعل لك في القيادة الشان مع حسن الطباع. فيك الكرم وهبة وتسعى للطلاقة والصنيع، شخصيتك هذه كذا ما هي تكلف واصطناع. دندن دندن وحن ذراعك اليمنى تحت أمرك نطيع، ما دام أمرك في رضا رب البشر أمرك مطاع. في ظل سلمان العروبة قائد الحزم الشجيع، دندن وحن ذراعك اليمنى تحت أمرك نطيع، ما دام أمرك في رضا رب البشر أمرك مطاع. في ظل سلمان العروبة قائد الحزم الشجيع، اللي فرك خشم الظروف بعزم صنديد شجاع. لله دره من ملك يومك مسد المنيع، لله دره من ملك يومك مسد المنيع، يحمي الحدود ويخدم البيتين فوق المستطاع، وجنده معه لأجل الوطن تشري الشهادة ما تبيع، ومن باع بيته للعدو لابد له يوم يباع. عدوك الظاهر تشوفه، لكن الشيء المريع إن العدو من ربعك اللي تلبس ثياب الخداع. فكر مقفل يستبيح الدم والفعل الشنيع، الناس يجمعها انطباع وله عن الناس انطباع. وش دم جندي الأمن ولا الشيخ والطفل الرضيع؟ هات الدليل اللي سمح بالجرم ونفض النزاع. حتى المدينة فجروا فيها وهي دار الشفيع، نسيوا أهازيج الصحابة مرحبا يا خير الداع. العذر منك يا رسول الله على الفكر الوضيع اللي خطف منا شباب في دروب الغي ضاع. نذر علينا يا محمد دامنا في كالريع إن ننصر السنة ونقمع كل بدعة وابتداع، واللي تقمص بيننا شخصية الحمل الوديع لابد له يوم يشوف علومها القشرة تذاع. ولو تنبح كلاب الخلا وتهيم في الليل الهجيع، الليث يبقى وانت رد الوقت سيد للسباع. سلامتكم. سلمت بيض الله وجهك، الله يجمل حالك. ودنا أبو سعد بالمخرج اللطيف الجميل. والله أن المشكلة ما بها مشكلة عندك. خلوها على قول الأول، خلوها فوق لا ها بيض الله وجهك. هذا لا لا. طيب الشباب اللي ورا ترددون معي يا شباب بصوت عالي. ما عاد ورا جاهزين. يلا. صدتك عني، لا ما هو بهذا الصوت اللي طلبناه، صوت صح ولا خلونا نقعد. صدتك عني لا والله إلا هو أنت زعلان، أكيد زعلان تقسى على اللي صوت تقسى على اللي ما خفت يا زين تغيب وتبان، لا ما عادك تبان. فجاتني باتصالك يا منيتي كيف، والقلب عتبان لا بالحيل عتبان. ما تحمل البعد والله في بحركم يشهد الله، غرقان لا بالحيل غرقان. صدتك عني غريبة لا والله إلا هو أنت زعلان، لا أكيد زعلان تقسى على اللي خلوا الكاميرا طلعوا فياه، وتقسى على اللي ما خفت يا زين ربك تغيب وتبان، لا ما عادك تبان. أيضا الله وجهك صح لسانك كم الله. هو أنا قلت لك لا بغيتها زانت. الله يجمل حالك. تفضل أبو عبد الرحمن باللي سم. فيه قصيدة جميلة في مدح خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز. هلا آخر طويلة وهي جميلة جدا وودنا بها كونها. وش الوقت كيف الوقت؟ خذ راحتك. صلوا على النبي. اللهم صل عليه.
أساليبنا يمكن بعضها ما هم مهضوم، أساليبنا يمكن بعضها ما هم مهضوم، قناعات ناس وكل ناس لها منوال. على الهون يلي تجرحون الزمن باللوم، خطاكم تقيسون الفعايل على الأشكال، والأبطال من بين العرب ما عليها وسوم، لكنها لما دار الرحى تثبت أنها أبطال. وكسب الجميلة مثل رزق الفتى المكسوم، إذا من كتب له كسبها ما هو بمحتال. بعضهم بوسط السجن ومكلبش ومحكوم، وكأنه يجول الأرض من جالها للجال. وبعضهم طليق حر لكن سجين هموم، مع أهمال مير المال في الطايح فال. يصوم المعنى طول يومه ويفطر ثوم، من البخل ما يشرط رطب جعله السلال. أنا معرض العليا على واحد محروم، لو انطولها أقرب من يده لفمه ما طال. ضعيف الروابع لو عليها السعد مرسوم، تقول إيش حالك؟ قال حالي على سوى حال. وسع البنايد لو عليها الهموم مردوم، تقول إيش حالك؟ قال الأحوال عال العال. كم واحد في الناس يضحك وهو مضيوب، وكم واحد يشكي وهو بأحسن الأحوال. لو أن القناعة في نفوس العباد الدوم ما شفت الفوارق في بخيل وكريم سبال. دروس الزمن يا كثرها، بس درس اليوم عطاني فروق الذات في مختلف الأزوال. فلا كل أنثى تعتبر للأنوثة سوم، ولا كل من جنس ذكر يعتبر رجال. سلامتكم. سلامت لي والله، وجهك وصح لسانك. خلها أما ذي خلها علي، خلوها. اي والله. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. يقول يا أصحابنا ليه عالطيب تماديتوا وخفيتوا النعم والزلات منشورة، واللاش البعيد عنا وعنكم اللاش يرهى الحاكم ما تحاكيتوا في ساقته، ما طلعتوا يوم عن شوره يلعب بكم زين، لا رحتوا ولا جيتوا. المال خلى ردي الفعل أسطورة، وفي مجلسه لا دعاكم ما تعديتوا، رجلينكم كأنها للراه مبتورة، وإن جاي يصلي صلاته معه صليتوا، وإن فاته ما هي مذكورة. ما أدري بعد يوم صليتوا توضيتوا. أهل الرياء عند راعي المال مأجورة، لكن مع الوقت يفنى ما تقاضيتوا، ولا بتفنون وكل ينتظر دوره. حنا بشر، والبشر مهما تنسيتوا نرحل، ولا في البشر من دامت دهوره. المال ما رجع الأعمار لقفيته، والفقر ما نقص الرجال في شهوره. ربيتوا المال لكن ما تربيتوا، على العطا جعلي من اللاشة مكسورة. جيتوا المجالس لكم حاجات واخذيتوا، واللي عطاكم مرض ما قلتوا نزوره. تجون أما تغديتوا تعشيتوا في مجلس من رجل الانذال محظورة. يا أصحابنا لا شبعتوا ثم تقهويتوا، خذوا الفناجيل ما نبغى لها صورة، تحرم ما قهوي بها يلي ترديتوا. أخاف عدوى الردى والناس مستورة. سلام لسانك وبيض الله وجهك. القصيدة الجميلة يا أبو عبد الرحمن في الخوي. يقول صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. يقول ما همني في خوي هرج عذالي، في صاحبي هرجكم والله ما عده. أذود عنه مثل ما أذود عن حالي، لا بارك الله في بعير كلا بده. محبة دائمة في الواحد الوالي، ودي ووده مثل ما ودي ووده. يغيب مده وهو ما غاب عن بالي، وندري إنه في منطالة المدة. إذا حضر غالي وإذا رحل غالي، واللي بيشذبه أخزيه ورده. صحيح جيبه من فلوس الغناء خالي، لكن هو الله حزامي حزة الشدة. وأنتوا عيال الأكابر صيتكم عالي، وإيمانكم تنقصر في ساعة المدة. اقصوركم شامخة وانوارها تلالي، لكن دواخيلها من البخل من هده. وكريمكم يا عيال النعمة هي مالي، يمكن علشان ماله يعلن الردة. والفرق ما بينكم مع سمح الأقبالي إن الفقر عن فعول الطيب ما رده. لطمكم بشحم يوم الدهر ميالي، وأنتم لطمتوه بالغيبة على خده. ما دام ذا فعلكم مع طيب الفالي هجوا، يا جعلها مده بلا رده. تحرم علي خوة الأصحاب لنذالي، وملوفي والله أن يدي على يده. سلامتكم. سلامت بيض الله وجهك، صح لسانك جنب الله حالك. سلام عليك. أبو سعد الديوان على بابك. نعم. الكثير يعتقد أن الشاعر بمجرد أن يخرج له 10 قصائد أو 20 قصيدة لابد أن يخرج ديوان، وأنت قضيت مدة طويلة جدا ثم أخرجت ديوان رغم القصائد الكثيرة. ودنا تحدثنا عن الديوان. أنا والله الديوان المكتوب أنا لي وجهة نظر لكن وقناعة، لكن تغيرت مع الزمن تغيرت.
أنا كان قناعتي أن الشعر الشعبي لا يقرأ، يسمع، لأن تختلف اللهجات وتختلف، فهو يسمع أكثر من أنه يقرأ، بعكس الفصيح. الفصيح يقرأ ويسمع، لكن يقرأ أيضا يستمتع الواحد فيه، لكن الشعبي بالذات يعني يسمع أفضل من الشاعر. قد يختص اي نعم. مع الوقت بعد موقف صار لي غيرت ذا. كان معي جوال صغير E52 من اللي يذكره، تذكره يا فيصل؟ E52 الجوال نوكيا صغير. كنت كتبت قصيدة سجلت فيه، المهم اني سجلت 23 قصيدة ما شاء الله. فجأة طفي الجوال هذا وحرم انه ما عاد يشتغل الى هذا اليوم، وراحت 23 قصيدة بما فيها ولا احفظ منها ولا شيء. تأثرت والله، لأنها يعني 23 يمكن يعرف أبو عبد الرحمن الموضوع هذا، يعني 23 قصيدة ما هو سهل بالنسبة للشاعر، ما هو سهل. فراحت، فمن عقبها قررت أني أنا أصدر ديوان، وأصدرت الحمد لله ديوان على بابك، والحمد لله أخذ أكثر مبيع في المملكة العربية السعودية. وهذا سبب السؤال، له أصداء واسع بفضل الله سبحانه وتعالى. سر العنوان أبو سعد؟ على بابك هو على ظهر الكتاب مكتوب سر تفسير مسمى الديوان. مريت على بيتنا في مكة المكرمة بعد غياب أكثر من 15 سنة في رأس جبل، الله يغفر لمن بناه الوالد، الله يرحمه ويغفر له وأموات المسلمين يا رب العالمين. فوقفت على هذا الباب وتذكرت بداياتي فيه، ويعني الواحد سبحان الله يتذكر يعني بداياته دائما، وكيف أن الواحد رحل منه وهو صغير في السن، ثم رجع له وهو قد كبر شوي وصار له صولات وجولات في المجال هذا. وأنا على الباب قلت الأبيات هذه، قلت على بابك أخاطب البيت، على بابك تعلمت الكتابة يوم كنت صغير، كبرت وكبرت أحلام الصغير اللي على بابك، على رأس الجبل هذه شبابيك الأمل والخير فتحناها، ولا زال الأمل والخير بس بابك، ترابك من حرم والطوب من باقي التراب يغير، ونعشق طوب كل لمني وموت في ترابك، يا كم زارك صغير ودارت الدنيا وصار كبير. والله طويلة عاد نسيتها وانت فاجأتني بالسؤال. المهم انها فاجأتني باتصال يعني. الله يجعل. لا خذ راحتك. نعم. طيب، فيها قصيدة أسأل الله أن تكون شافعة لي ولكم، قولوا أمين يا رب. اللهم حين يذول اللي أخطأنا واجد نستغفر بالقصايد ونستغفر يعني مثلكم خابرين، أسأل الله يغفر لنا ولكم، قولوا أمين. يقول مستجير، وهي مطلوبة والله، رجال شرواكم قاعد يرسل لي على الله، مستجير بقوة اللي عليها الاتكال، الوكيل اللي رجيته وهو نعم الوكيل، زاد عبدك في ذنوبه وحلمك لا يزال، فاتح بيبان عفوك عليه في كل ليل، شح عبدك في عبادتك واعطيت الجزال، يا كريم من زاد فضلك على العبد البخيل، في السعة يا كم تمادى على دروب الضلال، ويوم ضاقت مال وجهه مال نفسه على غيرك سبيل، ساتر قبحه عن الناس وبديت الجمال، فوق هذا ليته يحس ويرد الجميل، أنت وحدك ترحم العبد وتنادي تعال، وتغفر ذنوب كثيرة وبالشيء القليل، وفي عبادك بدلوا العفو بسلوم الرجال، الأخ ولو سمح أخوه عز الله ذليل، يا إلهي أنت كامل ولك أنت الكمال، ومن تسمى من عبادك باسم كامل هبيل، ما تحمل هيبة اسمك صلافيح الجبال، كيف يا كامل تحملت يا عبد الجليل، يا إلهي يوم عبدك على الجرف الهيال ساق رجله ما درنا على جنبه يميل، ويوم مال بنزغة الشر شلته يوم مال واستجبت لدعوة أمه وللشيخ الجليل، أنت وحدك من تشفع لغيره بابتهال، تقبل الدعوة ولو كان من عابر سبيل، وفي البشر 20 معروض و20 اتصال، وكان نلت اللي طلبته فعلت المستحيل، يا إلهي كل صبر على رجواك طال، الأجر يزداد أضعاف بالصبر الجميل، يا كريم تعطي الأجر حتى للخيال، لو تفكر في صنيعك وفي الليل الطويل، وفي البشر
من يحرم أخواته الورث الحلال، والتنازل بنت الأجواد ما تلقى حصيل، خايف أن يورث ولدها من قسوم الخوال، ما يخاف الله ولا يحسب اليوم الرحيل. يا إلهي لو حلقت الدقن والثوب طال، أنت وحدك تعلم السر في القلب العليل. يا إلهي لو تغزلت في عيون الغزال، وكان صوتي مركب الحان في بحور الخليل، أتفاخر في خضوعي ربي ذو الجلال، ساجد من قبل شعري على بابه ذليل. جعل حرفي يشفع الراعيه في يوم السؤال، يوم لا ينفع قريب ولا ينفع خليل، وجعل يلحقني برحمته من ظله ظلال، الحضيض اللي تظلل تحت ظل ظليل. صح لسانك وبيض الله وجهك. صلوا على النبي. اللهم صل. تفضل. سؤال ولا لا خذ راحتك. هو طلب القصيدة المشاري، إذا فيه قصيدة عندك تود إلقائها، ولا الطلب على قصيدة المشاري؟ أنا أحاول لا خذ راحتك. لا خذ راحتك، الوقت معك. هذه بجيبها الجاي ما في إشكال. يقول الحروب تكون نوع من أنواع الحوار. الحروب تكون نوع من أنواع الحوار. أنت تشوف إن خصمك عن فكر واغبى الخصوم، واصعب اللحظات عند اتخاذك للقرار، بالأخص إن كنت واعي وقررت الهجوم. ندري أن الحرب ما يعقبه غير الدمار، حتى نفس المنتصر يشعر بحزن ولوم، لكن آخر طب الأمراض في ميسم ونار تكوي العرق المسبب لك آلام وضيوم. يا علي صالح لا ترجي حوار ولا خيار، الردي طبعه كذا عن رداته ما يشوم، فيك طبع ما تغير ومن شكلك كثار، قال خش الثوم مصبر سنة تلقاه ثوم. طول عمرك فيك نفنا لكن الوقت دار، نعمة في يد من لا شكرها ما تدوم. طبعنا ندرى على الجار وحقوق الجوار، وانت لا قدرت جيره ولا صنت السلوم، بعد شعبك قبل ما بعد في عاني وجار، وقمت تشريف الذمم الرخيصين ورخوم، واعتزيت برع طهران بواق الديار، حوثي من دم الانجاس في وجهه وسوم. خل حوثيك يجرك على نفس المسار، انت وياه ابشروا والله بدق الخشوم. ما تعودنا الشماته خل حوثيك يجرك على نفس المسار، انت وياه ابشروا والله بدق الخشوم. ما تعودنا الشماته ولا فينا بوار، الله يجعلنا من اللي بلاكم باسلوم. كم تحملنا كم دمحنا زله وكم قبلنا من اعتذار، كلها العيون شعب مقدره ومحشوم. ما تربينا على الذل ولا الانكسار، تعرفون عزومنا لغدت بقعات وحوم. اليمن في عيوننا يا مشقق تستار، يبشر بتطهير قاعه من ادناس وسموم. والملك سلمان يقولها لك باختصار، يا يمن قدرك على الراس والوضع محسوم. سلامتكم. سلامتك بيض الله وجهك، جزاك الله خير. صح لسانك. أبو سعد الوقت ما يسعفنا كثيرا، ودنا بخاتمة من عندك بيتين تختاروا عليه الطيب. فيه قصيدة برضه مطلوب صوت، والله صوت ولو كانت في دقيقة ونص أبو سعد عشان الوقت. تقول الله يطعني، أقول الله يس. شباب باقي شباب، قولوا لا إله إلا الله، باقي شباب تركزوا أعماركم. تقول الله يطعني، أقول الله جنوبي النثار همه على غيمه جنوبية، ولا أدري له تسريبي هواجسي وتبعد بي، إذا قالت عسى ما فيك يا الغالي يجي فيها تباكرني فداياها، وتمسي بي وتصبح بي، واقوم العب مع نغماتها خطوة عسيرية، اقوم العب مع نغماتها خطوة عسيرية. بيض الله وجهك. جعلت تسلم. الخاتمة عندك. ودنا بالخاتمة عندك أبو عبد الرحمن، غير قصر ونقول سعد. لا خاتمة في نص دقيقة، الوقت ما يسعفنا. يقول صدري وسيع وخاطري مرتاح من قيل وقال، أحاول أسدد وقارب واطلب الله في الهدى. أنا خويي لا تردى في له عندي مجال، الأولى لجله فداء والثانية لجله فداء والثالثة أقابله بمقابل إكرام السبال، ماني مخلي خوته في لحظة تذهب سدى، لأنه بشر يقصر ويخطي ولله الكمال، وندري أنه للردى رديان ونطال المدى، لكن علي أنبه الأخطاء وسلوم الرجال، لعل هذا الشخص
لعل هذا الشخص غادي يحسب انه فقده، ثم بعدها لو زان حال فزين، وما زان حال فالراية البيضاء نصيبي والردى لأهل الردى. وسلامتكم. سلمت وبيض الله وجهك وصح لسانك وجمل الله حالك. شكرا أبو عبد الرحمن شاعرنا محمد بن نغمش القحطاني. شكرا أبو سعد فهد بن سعد الشهراني. تشرفنا بكم في خيمة أبها الدعوية التاسعة، بيض الله وجهكم. شكرا للحضور الكرام، شكرا للمشاهدين والمشاهدات خلف الشاشات، شكرا للقنوات الناقلة. نستودعكم الله وإلى استديو الخيمة، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق.